تعالوا بقى شوفوا الحلاوة والقمر ده. بجد يا جماعة اللي مش هيجرب الطاجن ده وبالطريقة دي وبالخفية دي بصوا هيلثي جدا، تحفة جدا، هيفوتوا كتير. شايفين اللحمة دايبة ازاي؟ طاجن لحمة بالخضار تحفة، وكمان صحي وهيلثي جدا للناس اللي بتعمل دايت وخارجة من العيد وعايزة بقى ايه، بصوا تبقى حاجات وصفات صحية كده. لازم تعملي وصفة الطاجن ده. قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت لايك وشير لو عجبك الفيديو. اول حاجه انا استخدمت النهارده قطعيه لحمه من البيتيلو. اللحمه البيتيلو يا جماعه بتستوي بسرعه، بتبقى ايه، بتبقى حلوه جدا وجوسي وحلوه جدا. هحطها معايا هنا، وبصوا بقى هرش عليها شويه ملح صغيرين قوي وفلفل اسود، ونقلبها على الناحيه التانية، وبرده نديها رشه فلفل اسود ورشه ملح بسيطه جدا. الملح ما بنزودوش، بسيطه قوي. هنسيبها معانا هنا بقى. وانا كنت مجهزه الخضار اللي انت تحبيه. انا مقطعه بطاطس مكعبات، وكمان بصل جوانح بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، وبصل صغير حلقات مفيش مشكله، وفلفل اخضر، قرن سبايسي كده مع قرن رومي، وكمان طماطم مكعبات صغيره جدا. هنزل كمان بفصين من الثوم، فصين بس يا بنات، وكمان لو عندك معلقه من هريسه الشطه او فلفل احمر انزلي بيها. البهارات بتاعتنا بقى، نزلت بفلفل اسود، رشه بسيطه من الحبهان البودره بسيطه قوي يا جماعه، ربع معلقه صغيره من القرفه، نص معلقه صغيره من الكزبره بتدي طعم حلو جدا، وكمان ورق لورا المطحون، وكمان نزلت بنص معلقه صغيره من بهارات اللحمه او السبع بهارات. وانزلي كمان بمعلقه صغيره كده من السكر، بتديكي طعم حلو جدا وبتساعد على سوى اللحمه. وكمان مكعب مرق اختياري براحتك، مش عايزه تنزلي بيه بس بيدي تيست عالي جدا. وكمان هننزل بمعلقه كبيره من الصلصه، او يعني حابه ما تنزليش بيها مفيش مشكله، بس معلقه كبيره من الصلصه بتبقى حلوه جدا، تدي لون كده حلو للخضار بتاعنا. وكمان نزلت بنص كوبايه من الميه. بصوا بقى في المرحله دي انا مش هقلب، انا مش عايزه اقلب بالمعلقه، لا. احلى حاجه ان انت تقلبي الخضار بايديكي وتدعكيه بايديكي، بس ما تدوسيش على الخضار قوي يا بنات. لا احنا بنقلب بايدينا بس ما بندوسي عليه عشان ما نعصروش معانا. في المرحله دي هيتكون معاكي صوص تحت، هتدوقي وتظبطي الملح بتاعك بالشعره. تمام. واكتب لكم برضو التوابل فوق الفيديو يا بنات. نجيب بقى الطاجن بتاعنا. الطاجن زي ما انتم شايفين، هنزل الطاجن يا جماعه بتاعي ني ولا استخدمت اي بوتاجاز. هحط نص الخضار تحت، ونرص اللحمه في النص، وبعد كده تحطي الخضار كده من فوق، بقيه الخضار. وبعد كده هنجيب قطعه زبده بسيطه، يعني قطعه زبده صغيره جدا، وهنحطها نوزعها على الوش. وكمان نزلت بنص كوبايه ميه تانية، يبقى انا استخدمت توتال الميه بتاعتي كوبايه ميه، نص على الخضار ونص في الاخر. خلاص كده هنحط قطعه زبده او سمنه بسيطه على الوش، بس الزبده بتبقى اخف يا بنات، وهنغطيه بورق فويل تحكميه كويس جدا. وانا في الوقت ده مشغله الفرن بتاعي على درجه حراره 250 على اعلى درجه، وكمان مسخناه كويس جدا. وهنحط الشبكه، نزلتها لغايه الصاجه تحت. يعني انا حطيت الطاجن بتاعي على ارضيه الفرن على الشبكه، بس مش على الصاجه، على الشبكه، عشان يستوي معاكي. والفرن على درجه حراره عاليه عشان الطاجن بتاعك يعني يغلي بسرعه ويستوي فيه بسرعه. بصوا بقى يا بنات، مده التسويه بتاعت الطاجن بتختلف حسب لحمه كل واحد. الخضار طبعا اوريدي مش هياخد سوا، ولكن انا يعني قعد معايا ساعتين ونص في البوتاجاز. فاتمنى لايك وشير لو عجبك الفيديو، وجربوها هيعجبكم جدا.